هذا هادي باش نطراسيو ال canaux وبلاصه ال poignet بدقة متناهيه. تابع معايا الفيديو. هادو تنطراسيوها طراسيات باش نخرجوهم هنا باش نحفروا البلاصة اللي كيدخل فيها القفل. هنا تنطراسيو ال canot وهنا تنطراسيو ال poignet. تنديرو هاد ال parclose هادي باش نخرجوا دوك التقيبات دوك la trace ديال ال canot وديال ال poignet باش نخرجوه لجهة اخرى بطريقة متناهيه. خاصكم تنتبهوا مزيان في la trace وفي التقيب ملي كنت تنطقو وكنت تنطراسي، خاصكم تنتبهوا مزيان. الا ما عندكش الوقت لهذا الفيديو احسن ما تفرج فيه، ديرو في قائمة الحفظ وخليه حتى تكون مسالي. المهم كيف ما تنقول لكم تنخرجوا ال poignet من هنا. الا كنتي غتعلم الومنيوم هذه القناة ديالك، مرحبا بك، تابونا معنا ودعمنا ب like واشتراك، مرحبا بك. المهم تنخرجوا في ال canot من جهة اخرى بهذه الطريقة هذه ب la trace بالركاب، والركاب يكون مزيان كما تلاحظوا.